السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن خطورة لقاح كورونا على الخصوبة للرجال وعقم النساء. طبعا ده موضوع أثير في وسائل التواصل الاجتماعي، وأنا أحب أوضح هذا الموضوع. بالنسبة للخصوبة عند الرجال، احنا عارفين ان في بعض الامراض الحادة زي الانفلونزا مثلا ممكن تؤدي الى نقص في الحيوانات المنوية، لكن بالنسبة للقاح كورونا لا يؤدي الى نقص في الحيوانات المنوية. ده المرض نفسه، الكورونا نفسها ممكن تؤدي الى هذا، لكن اللقاح لا يؤدي إلى نقص في الحيوانات المنوية، وبالتالي فدي تعتبر إشاعة فقط لا غير. وإن لقاح كورونا لا يؤثر على خصوبة الرجال. طيب، بالنسبة لموضوع عقم النساء، عقم النساء طبعا احنا سمعنا الحكومة الإنجليزية بتقول بالنسبة للقاح كورونا احنا لا ننصح بان المرأة الحامل ان هي تاخد اللقاح بتاع كورونا بصورة روتينية. ليه؟ لان لم تجرى الابحاث الكافية عشان نقدر نعرف هل في خطر بالنسبة للجنين ولا لا. ولكن بالنسبة للسيدات الحوامل اللي هم بيشتغلوا في مراكز رعاية صحية زي الأطباء، الطبيبات أو الممرضات أو الموظفات في مراكز الرعاية الصحية اللي هم معرضين لخطر الإصابة بالكورونا، دول احنا بننصح بأن هم ياخدوا لقاح كورونا. طيب، تعال نشوف بقى في الوقت الحالي. بالنسبة سيدات كتير حوامل بيشتغلوا في الرعاية الصحية سواء طبيبات أو موظفات خدوا فعلا التطعيمات. إيه اللي حصل؟ تم عمل أبحاث عليهم، لم يحدث أي شيء. لم يحدث إجهاض، لم يحدث تشوهات في الأجنة. ده معناها إن اللقاح آمن بالنسبة للحوامل. طبعا بالنسبة للرأي العلمي، احنا ما بنقدرش كأطباء نجزم بان هذا اللقاح آمن تماما بالنسبة للحوامل، لان لسه الابحاث حتى الان تجري على قدم وساق علشان نطمن ان اللقاح ما بيعملش اي مشاكل بالنسبة للحوامل. لكن في ظل الوباء والجائحة اللي احنا بنمر بيها في الوقت الحالي، يجب موازنة الخطر اللي موجود بالمقارنة بالأخطار بتاعة اللقاح. احنا سمعنا ان مركز السيطرة على الأمراض والوقاية الأمريكية قال ان يجب على السيدات الحوامل ان هم ياخدوا لقاح كورونا. ليه؟ ده بناء على ايه الكلام ده؟ بناء على ان الدراسات اللي اتعملت على السيدات اللي هم كانوا خدوا اللقاح لم يحدث ليهم اي شيء، ولم يحدث للاطفال او الاجنة اي شيء. كانوا بعض الشائعات بتقول ان اللقاح بيؤدي الى التأثير على المشيمية وبيعمل الاجسام مضادة تؤثر على المشيمية. كل الادعاءات دي طلعت كاذبة ومحض افتراء وليس لها اي اساس من الصحة. وبالتالي احنا اساسا كاطباء، انا شخصيا شايف ان لو المرأة او السيدة الحامل عندها مشكلة مرضية، يعني مثلا بتعاني من سكر
او بتعاني من امراض في القلب، او بتعاني من مشاكل في الجهاز التنفسي، دول معرضين لمشاكل جامة لو اصيبوا بكورونا، وهي في الوقت نفسه حامل. فانا انصح بان هي تاخد لقاح كورونا، لان لو جالها الفيروس بتاع كورونا ده ممكن يودي بحياتها. وطبعا احنا شفنا حالات كتير، الناس اللي عندها مشاكل في المناعة او بتاخد كورتيزون، او الناس اللي هي عندها امراض في القلب او في الرئة، تضرروا ضرر كبير من كورونا. وبالتالي فأي سيدة حامل وعندها مرض من هذه الأمراض أنا بنصح بأن هي تاخد اللقاح. طيب، بالنسبة بقى للسيدة الحامل اللي هي ما عندهاش أي مشاكل صحية أخرى، أنا أيضا بنصح إن هي تاخد اللقاح، لأن إحنا شايفين إن فيروس كورونا بيعمل طفرات. واحنا سمعنا عن فيروس دلتا الهندي، وسمعنا عن السوبر دلتا، معناها الفيروس بيتطور وبيعمل طفرات، وبالتالي في خطورة لو نسبة كبيرة من المجتمع ما خدتش اللقاح. وزي ما احنا شايفين ان السيدات الحوامل اللي خدوا اللقاح ما حصلش اي مشاكل. وكمان يعني بنقول ان لو المجتمع وصل ل70% الطعم ده بيدي نوع من انواع الامان، او اللي احنا بنسميه القطيع نفسه اصبح دلوقتي امن كلنا كقطيع ضد فيروس كورونا وضد الطفرات بتاعته. انا بشكركم جزيل الشكر، وبنبه ان كل الادعاءات دي كاذبة، وان اللقاح لا يؤثر على الخصوبة في الرجال، ولا يؤثر على العقم عند السيدات. وبالتالي انا بنصح الجميع ان هم ياخدوا اللقاح على اساس ان احنا نأمن نفسينا من شر هذا الفيروس القاتل. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.